شوفوا عيني بنات، هذني منظمات مال مجرات، كل شي تستفادين منهن، المجرات مال ميز تواليت، مجرات مال مطبخ، counter، تحطين سكاكين شغلات تحافظين عليهن، اي فكل شي يفيدن مني، حلوات ناسكات ومرتبات. بنات هذا باعوا شو اسمه. بنات هاي هم تلبيسة مال نفرين ويا مخاديد لونها سمائي، عندي وجهين مخاديد سادة كلش حلوات، قماشن كلش حلو، كلش حلو قماشن. هاي مخدتين وهاي تلبيسة نفرين كبيرة، تلبيسة مال لا تقريبا نفر، هذا نفر، هذا نفر وياها وجهين مخاديد، وجهين، وجهين هذا. هاي شنو عندنا؟ هاي طوب مال الميلاد مال بنوتات، هاي طوب مال بنات مال عيد ميلاد، هذا يتلبسن بيهن، شوف يا لون تريدين يلزقن عليهن، هذه الأشكال، أشكال ويعني تلزقون عفو مال بهارات مال هاي بعد كلش حلو ستان ومال تل هذا بعيونك شلونه ذهبي كلش حلو. ذني ثلاثة، شوف ثلاثة وياها خواشيق هم وياها، ذني خواشيق يعني هيجي ثلاث خواشيق وياهن. شوفوا بنات هذا الجمال، شوفوا شلون حط على ال counter كلش حلو راقي. شوفوا بنات شلون حلو، كلش حلو. هذا ما افتحه حتى يبين شو اسمه هذا، شوفوا ذهبي لونه ذهبي كلش حلو. هاي ثلاث خواشيق، ذنيهم خواشيق من ثلاثة، هذا ينحطن هيجي. بنات هاي الدواسة على شكل وردة، بعد شلون حلوة على شكل وردة، تفيد بالممرات، تحطيها وسطية بالاستقبال مع الطبلات، جوا الطبلات حلوة وسطية. بنات هذا شو اسمه منظمات ما يلزق على، يلزق على شو اسمه بالكنتور، باوع هيك شي منا ومنا، يعني تحطين عليه جنط، تحطين عليه أحذية، وهاي لزقات بيه وياه، يعني منظمات هيك تخليهن هيك، شفتي حسب القياس اللي تبدي انتي. هاي وياه لزقات، هذني هم وياه لزقات، هذني بعد كم وحدة؟ أربعة منظمات تحطيهن على بالكنتور، تصفين عليهن حذاء، جنطة، شالات، ترتبين عليهن. شوفتي بعد انت حسب والذوق مالك. هذا كرم النعال طبي، يلبس بالبيت طبي، اللي رجله توجعه، عنده دوالي، اللي عنده شو اسمه رجله ما يقدر يمشي، طبي بعد، طبي سفنج، طبي قطاعة مال خضروات، هاي قطاعة مال خضروات، يعني هي مبراشة كاملة، هاي مبراشة، هاي سكينة مالها، هنا عندك سكاكين، هذني عندك أشياء يعني تريدين حسب اللي تريدين شلون تقطعين الشكل اللي تريدين. هاي هم هنايا شوف على الصورة نسوي لك هاي الأشياء، شكل دوائر، اصابع، هاي finger. هذا حتى اذا بس احجام خاصة، تكسروه بجنطة وبشال وبحذاء لون غير الاسود، يقعد كلش حلو. بنات، هذا coat مع coat شتائي، coat شتائي. شوفوا بطنه كله فرو، فرو بطنه. قياسه 43. هذا من قديفة أسود، معه قياسه كلش حلو، كلش حلو باللبس. بنات، أي قطعة تردوها راسلونا على الخاص حتى نقول لكم أسعارها، وإذا تريدون عندنا من بضاعة بعد حتى نعرض لكم إياها. بنات، هذا فستان مال نوم بعد، شوفوا شلون حلو هذا الجمال. شوفوا لا يضرب عنكم وشاركونا like. شكله يلبس سمول، قياسه سمول، قياسه سمول. هذا سويتر كامل، هاي مال طلعة بنات، اسود، لونه كله اسود، كله اسود. شوفوا بنات، هذا القميص مالته، قميص مالته تقريبا شبر، شبرين، هاي 3 وأصبعين، 3 هيك تقريبا. أو بنات هيك هذا سويتر كامل. هذا القميص مالته، هذا مالته البنطلون، هذا بنطلونه، بنطلونه كلش عريض. بنات، هذا نشوف شنو، نفتحها. هذا شفشف نفرين، شفشف نفرين، بعد مخاديده كلش كبار، مخدة كبيرة. هذا هاي مخدة ثانية، مخدة ثانية. هذا شفشف، شفشف بلاستيكة، تلبيسة، تلبيسة، هذا تلبيسة مال دوشق نفرين، مال دوشق نفرين كلش كبير.